الحمد لله وشكر على كل حال. والله العظيم يعني حتى راتب ما، حتى راتب ما. أنا أشتغل بالزبالة، يوميتي 1000 دينار، 2000 دينار. هسه أنا رجعت من الشغل، هاي إيدي 4 خياطات انشقت إصبعي، وما عندنا كل شيء. وواحد نريد مساعدة، واحد يساعدنا، باقي الدول، أهل الخير. لأن شوف أنا عندي 5 بنات، 5 بنات عندي، هاي زوجتي مريضة، هاي زوجتي، ما عندي غير الله وانتم. علاج هواية مال الغدة مريضة، ماكو عندي شيء. واحنا قاعدين بغرفة واحدة، هاي شوفوا. انا عراقي، انا عراقي، ها بسبب داعش انا جيت هنا، انا قاعد بغرفة واحدة بسبب داعش.